وهاد ال business تاع la soie، هذاك تاع la soie، ما قامش فارسة. وعندك لا تنساها، ايه 48 حبة. صح؟ لا. مراد، مراد، نقول لك خرج بكري صباح، نقول لك خرج بكري، قال لك بان شارجي السلعة اللي شريتها، قال لك بان شارجي السلعة اللي شريتها نتاع الدار في الشارع. قال لك الصورة غير واضحة، connexion مش مليحة. عندك مليحة normal هادشي؟ connexion. شوفوا لنا est-ce que الصورة صافية ولا مش واضحة باه نبداو. طلعوا ال live، بارطاجيونا شوية، يطلع ال live برك ونديماريو. عندنا سلعة في الشباب وسومة top ثاني، وعندنا صوالح solde اليوم بربي ان شاء الله راح نطلعوهم. راهم يشوفوا يقولوا لنا واش حوال ال live، est-ce que الصورة مليحة ولا connexion ناقصة. بارطاجيو في les groupes، في الماسنجر، طاقي اي واحد تعرف فيها تجي تتفرج تشلل عينيها. قال لك لي ما شريت نزه. راهي مليحة. روح شد لي تشو هشام. شو نبداو لهم منا صوالح ال solde. بسم الله. اليوم دخلنا لكم هذا، الناس اللي جات تحوس عليه السمانة اللي فات وما صابتش. هذا الواي يستعملوه هذا. تقسيم تشور واش يستعملوه، انا نديرو فيه الفاكهة وما بالك عندهم استعمالات واحد اخرين. شوتش ماما فيه les couleurs، عندنا هذا وعندنا هذا. ويبان هذا راهو، هذا كان داير 180,000، 180,000، حجم كبير. ها تحطي فيه banane، تفاح، رمان، كاع يرفد لك. كاين هكذا وكاين هكذا، كاين هذا عنده ليدين وهذا ما عندوش. السومة راهي في المعقول toujours، لا 180 لا 150. رحاية 100,000 برك، 100,000. هذا راه ب100,000، اللي ما داش المرة هذه راه ما زيدش يصيبو. جبناه المرة اللي فاتت كمل، المرة هذه زدنا صبناه، أنا درنا مع المشتري تاعنا. جبنا لكم ثاني الموديل هذا ال deuxième تاعو، هذا ما فيهش القعدة، هذا الأول فيه جاي عنده التاج من تحت، صور لهم من تحت هكذا عنده التاج، وهذا ال deuxième تاعو جاي من تحت ما عندوش تاج. ها هذا ثاني تاع les fruits، تحطي فيه banane، تفاح، صوالح كيما هكذا. même prix داير 100,000، وفيه les motifs، كاين هكذا كاين هكذا شانيل، كاين غوتشي، كاين ها 100,000 عنده اليدين تاعو كاع. صح عندك دخلنا هذا كيف ما ايه عندنا هذا بلاطو في الشباب زجاجة. ها هذا كان 150,000، ها ال prix القديم تاعو 120. هذا ثاني راح دخل في ال solde. عندك هذا جاي شغل ال motif مش كيف كيف ولا راني غالط؟ مش كيف كيف. هذا ثاني الحيلة 100,000، 100,000 برك. هذا راه فيه les couleurs. ايه فيه les couleurs داير 100,000. السلعة هذه راهي quantité محدودة، باه تقولوا لي طول ولا من بعد ما تقولش راني ما صدتش ولا. 100,000 برك، لا 200 لا 300 لا والو. قلت لك حطيته على الطرف دوك يطيح يطيح ما والو. صح هذا وريناه 100,000. صح عندك ال modèle troisième هذا واش يديروا فيه هذا؟ خلي تشوف يقولوا لك واش يديروا فيه، صح ولا تشوف هكذا. عنده التاج من تحت وجاي plaque كيما هذاك من الفوق، ما عندوش اليدين. هذا تستعمليه الكاطو، تستعمليه pâtisserie، à tarte هكا. بارطاجيونا ال live برك خاوتي يطلع، كوراجيونا شويه نوريكم مازالت السلعه ما شاء الله. اليوم السهره اليوم مع ابو هيثم محمد. هاك demandé، اروح شوف معاهم، ازرب ازرب. هذا راه داير 100,000 برك كيما الاخرين. المهم هذه السلعه كامل راهي 100,000، لا 200 لا 300 لا والو. رحايا عند ابو هيثم اليوم 100,000. اللي ما داش راه فوتها. Les couleurs ما شاء الله 100,000 برك. سلعه في الشباب ولا في الاحلام. وري لهم هذا vase. صح وهذا عندك هذا صغير جاي vase simple transparent، تستعملي فيه شويه ورد، شويه منا منا من هي هكذا تستعمليه. كاين هكذا صغير جاي فيه ال doré، هذا الصغير داير 30,000 تاعو solde. هذا ديكور تستعملي فيه الورد نتيا 30,000 برك، لا 50 لا 60 لا والو. عندك الكبير تاعو حجم كبير شويه، اللي تبغي تكبر هذا تستعمليه bibliothèque ولا واش يديروا فيه غير الورد. عمري بالما وديري فيه حوته لداخل. حوته سردينه، ديري سردينه. واش يديروا فيه هذا محمد؟ واش يديروا فيه؟ نعرف هذا الحيه مكربعه هذه شي يديروا فيه. بالو. محمد قال لك ما نعرفش يديروا فيه. هذا الكبير تاعو داير 45 برك، والصغير تاعو داير 30,000، لا 40 لا 40 لا والو. 30 45. وهذو منا كيما قلنا لكم 100,000. صور لهم تشوف كامل باه يبانوا لهم كامل les motifs. هذو كامل 100,000، خيري واختاري. السلعة راهي محدودة، هذه اللي ما داتش غدوة من غير غدوة، سما quantité ماهيش قوية. صح عندك هذه جبناها السمانة اللي فاتت، توري لهم تشوف هذا الموديل. ايه هذه واش كانوا يديروا فيها؟ هذه نحي بريات، هذه واش يديروا فيها؟ حجم مش كبيرة. شفت واش يقولوا واش يديروا فيها؟ ها واش يديروا؟ واش يديروا هذو؟ قلت لك يديروا فيهم الشمع. oui يديروا فيهم الشمع، هذوك اللي يستعملون ديكور تاع الشمع. شوف لي هذه واش يديروا فيها. هذه انا جبتها وراهي تلفت لي كاع واش ندير فيها. يرونوا فيها كاطو. هذه هذه تاع الروانات. ايوا الروانات. يلا يلا مازال ما قالوكش يديروا فيها. Salade de fruits. واو هذه salade de fruits. دي كلشي كاع complet فيها ما تخراش. Décor récipient قالت لك خلطوا فيها كاع. اي انا عارف عندنا récipient كبيرة واللي صغيرة عليها شوية، معليش استعملوها récipient. هذه راه كان دايرة 35,000، 35,000. المرة هذه بربي ان شاء الله نتهلاو في الزباين تاعنا 25,000 برك، لا 30 لا 35 لا والو. 25,000 ودوري الحيلي 25,000 ودعي لي. يلا السلعة وراحت باطل. زيد وري لهم شو منك نجي منك وري لهم كيما محمد. كاين هذا الموديل جبناه جديد porte gâteau. وين باغي توري؟ هذوك حي شد لي تيليفون. هاك roule هشام roule. شنو باغي توري؟ هاي السلعة جديدة وريها. صح دخلونا ال coffret هذا 3 pièces. هامي وري الليكس هذا في ال carré. الزجاجة تاعو transparent. هذا 3 pièces. نوريك كيف داير. كبير صغير moyen. هذا 3 pièces داير 520. 520 بركة. ها حاجة شابة. كاين تاع ال noir هذا. عندنا في الموديل تاعو الزاوج هذا. نهاولك فيه nappe داخل. فيه nappe صغار تا هو. كاين 3 pièces هذا. فيه ال moyen فيه الصغير تاعو. هذا ال prix تاعو داير 600. 600 برك. Pièces 600 noir هذا. وكاين هذا تاع البابيون. نهاولك نهاو فيه nappe تاني تاعو داخل. هذا فيه 3 pièces. في الحجم الكبير، حجم المتوسط، وفي الحجم الصغير. هذا ال prix تاعو داير 600. 600. ونبيعو بالحبة normal. تحبي دي بال trois pièces، تحبي دي بالحبة. دخلتنا هذه la cloche. مش الشي كي كسرتو هذا نتاعو. بالرحل بيها اليوم. عندها 6 باصة تاعها. يا مكسر. برحت بيه. مليح. هذا فيها 6 باصة ومعها الكبيرة تاعها، وعندها التاج تاعها من تحت. هذه الكبيرة تاعها والباصة والغلاق تاعها. هذيك بلاحة ورا. شحال ال prix؟ هذا ال prix تاعها دايرة 340. 340. في couleur فيها ال doré وفيها ال noir. وهذه الحية صح. كاين هذا الموديل هذا جا كيما الألفراك. الألفراك الصفراء تاع بكرية حصرة. ثاني فيه 3 pièces، فيه الحجم الكبير، الحجم المتوسط، وفيه الحجم الصغير. هكذا 3 pièces 520. تحبي تدي بالحبة ثاني نبيعو بالحبة. 3 pièces 520، وتحبي تقدري تدي بالحبة ثاني. وهذه الحية عندك الموديل هذا. هذه كبيرة تاعها. هاك كيف جاي من داخل. Nappe الصغير تاعو. وعندو بلاعو ويترفد كيما هاك. فيه الحجم الكبير وفيه الحجم متوسط. الصغير الحجم الصغير تاعو نهاولك. هذا داير 750 3 pièces. نعم 3 pièces تاعو كبير صغير moyen. هادو 3 pièces 750. وهادو الكبار. دخلتنا ال bonbonnière هادي. ها كيف داير، عندها بلاحة. la poche تاع كاطو هذيك السيليكون. oui شاب واش نديرو فيها هذه؟ bonbonnière فيها حجم متوسط، فيها الحجم الصغير تاعها. شحال هادو؟ في ثلاثة يتباع. هامليك هادو 3 pièces. والسعر تاعهم 650. دايرين 650. هاي الصغيرة وهاي ال moyen تاعها وهاي الكبيرة تاعها. هادو 3 pièces ال prix تاعهم 650. كاين تاع الموديل. صح دخلنا الموديل هذا. دخلنا الموديل هذا. جاي مدور، عنده plat تاعو تاع الزجاج من تحت carré، عندها بلاحة. هذه في الحجم الكبير. عندها الحجم المتوسط تاعها، حجم متوسط. وعندكي هاوليك الحجم الصغير تاعها. فيها 3 pièces هذه. هذه حجم صغير. ايه السما جاية هذيك طويلة وهذيك هذه يقولوا لنا واش يديروا فيهم هذو. هذه واش يديروا فيهم؟ هذه حجم صغير. قلت خلي لي واحدة غدوه نجي ليها. شنو هي؟ حجم متوسط. ايه وعندك هذه حجم كبير. هذيك كبيرة. هذه شابه الله يبارك. ثقيلة. 3 pièces هذو يجيو مع بعضهم. هادو سمتهم 850. هادو يدوري شلف complet، دزاير complet، وهران complet ما تصيبيهمش بالسومه هادي. وهران complet ما كانش. هاي 3 pièces 850. الله يبارك خيرات الله. دخلنا البلاطو هذا. هذا الشباب هذا. حد يطردقهم. هذه يسموها كيف يسموها هذه حيه هنا. هاوليك كيف هذا راه صوب، ديروا له تشوف السومه. شحال ديروا له السومه من عندك. هذا شحال كي يكون ماهوش solde هكذا شحال تعطيه هكذا؟ هاي خليونا نرعدو، هاي ما طولوش. مازال ما قالوناش. مازال. قلت كليتك على ايوا. شحال السومه تاعو؟ شحال؟ لا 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 لا، هذا فوق 300. هذا راه في ال doré هذا، وثقيل ومش خفيف هذاك. doré ما يحول ما يزنجر هذا. قالوا لك 200 150 200 150. زيدي مازال بعيدة. ما كاينش، مازلتي بعيدة شوي، زيدي. 250 280 230. هذه قلت لك ديرونا 250. نهاولك هو 260، والله ما خليوها لكم في خاطركم. 250 260. روحي والله 250. هذا راه 250 برك، والكمية محدودة تاعو. هذا 250. وكاين اللي الحجم تاعو جاي شوية صغير 200,000. عندك اليد منين ترفديها ما شاء الله. هذه في الشباب يطبع الطابله، هذا يزيد لها نص. هذا دخل غير اليوم. زيد وري لهم، تشوف وري لهم السلعة الجديدة والمفيد. صح دخلونا les plats miroir. وري. هذو les plats miroirs. نعم. هذا في ال carré. وفي الثقيلة. ثقيل زيد ال ovale. عندك ال ovale تاعو. نعم. هذا ال ovale. هذا ال ovale تاعو. زيد وري هذا ثاني معاهم هذا. وين؟ الصغير تاعو. عندك الموديل هذا. carré هذا كيما يجي كيما الألفراك. عندك الموديل هذا. هذا الموديل كبير. هذا الحجم الكبير. صح، الكبير شحال درتولو؟ الصغير شحال درتولو؟ هذا الكبار نديرو 250. هذا صولديتو 250. هذا 250. هذا كان 350، راه داير 250 برك. 250. والكمية راها قليلة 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 بالبزاف هذا. 250 mille ودعي لي. هاي زيد. والصغير شحال قلت لي؟ 200. الصغير هذا وهذا 200. 200 والله غير باطل هذا. غدوه غدوه الاخر ما يلحقش. زيد وري لما تشوف ال ovale تاعو. هاوليك ال ovale تاعو 200,000 برك، لا 250 لا والو. حط لهم تشوف تماك بايبان. هذا قال لك 200. صغير راهو 200، مش صغير صغير كبير. في زوج يدين 200. عندك الكبير تاعو داير 250. ها سلعة راحت باطل. ها الموديل هذا ثاني 200. هذا ثاني 200. في 3 modèles ovale carré وهذاك هذاك شنو كيف كيف زوج carré. ايه والكمية قليلة بالبزاف. 200 200 200. الصغير 200 والكبير 250. يلا دوي النوي رحيلو وعطيلو. زيد وري لهم واش جبتو اليوم. هذه شافوها؟ هذه مزال. اوه هذه قاتلة، هذه راهي قاتلة. هذه واش يديروا فيها؟ هذا شوفوا واش يرايو علينا. انا نحطها نتفرج فيها في الطابلة. انا في روحي نحطها نتفرج هكذا، نديرها ديكور. عندها هذه واش يديروا البلاعة تاعها يتنحاوها. تنحاها. فيها 4 les étages. هذه نعطينا واش يديروا فيها برك. مكسرات ولا. اوه قاتلة قاتلة قاتلة. جاية miroir هكذا من داخل، ومن بعد تجي عالية شوي، ومن بعد يجي عندها بلاحة بال noir. ها بال noir. رعودي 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 رعودي. هذه كاينة منها quantité ولا مكانش؟ كانش منها. هذه هذا باه نقول لكم quantité هي ما كاش منها. اسمع، اما بداو يديروا ال demande على ال plateau miroir، قالوا لك غدوه خلي لي زوج. هذه واحدة قالت خلي لي زوج، راني بعيدة ما راه من روما. خبيو لك زوج ان شاء الله يا ربي، ماذا بينا وربي ان شاء الله نخبيو لك. هاي ما قلتولناش هذه واش يديروا فيها. المشتري تاعنا مشتي واش نحشموهم. هذه يقولوا لنا واش يديروا فيها برك. هذه قالت لك يديروا فيها مكسرات. السعر تاع حبه تاع 1000 فرنك. شنو تاع 1000 فرنك؟ هذا هذيك هذاك شحال داير؟ 520. 520 3 pièces. 3 pièces 520. ايه هذه قالت لك يديروا فيها شوية مكسرات شوية حلقوم. غدوه نجي ندي وحده. شحال صولديتوها؟ شحال؟ ها ال prix تاعها الاول شحال؟ هذه كان دايرة 700,000. للزبائن الاوفياء. زيد نحيلهم والله لا يستاهلوا وجوه الخير. نحيلهم. شحال 600. 600. هيا روح الله يرضى. لا 600. هاي لك 600,000. 600 على 700 الاول. هاي لي وحده 700,000 الاول. ها خاطر 600,000 ديال الخليقة. هذه 100,000 باه تدورها مكسرات ولا كيفاه؟ هذيك 100,000 شري شوية منها كاوكاو شوية لوز شوية pistache شوية noix cajou هاك عمرتيها. ها 25 لا دخلنا الموديل هذا. هذا شباب. هذا الرعده راك دايرة حاله عندكم. هاي ليك. هذه واش يديروا فيها؟ يعني ما نعرف الحقيقة. هذه تاع قلب من؟ تاع كاطو. تاع كاطو تهز فيها هكذا. هذا الشعب الجزائري يموت على بي modifié. قاتل الله الله قالت لك الله الله عليكم. هذه تحطها في وسط الطابله. هذه رانا رعدناها مسكينه هذه. هذه صوليتوها. هذه كانت دير 350 الف. 350. وحنا اليوم شحال حطيناها؟ شحال؟ ولا غير 260 برك. 260. ايه ها يا 260 الف برك. يا دي زيد نحي لهم ديك 10 باه يروحوا وخلاص transport. وكي تجي تديها نحيو لك 10 هذيك حق النقل علينا. هي 250. 250 الله يربح. هاي 250 هاي الاخر ما يلحقش غدوه. 250 mille كبيرة، حجم كبير باه تقولي حنا كبيرة كبيرة صغيرة. وهذه واش يعمرها هذه؟ واش يعمرها هذه؟ هذيك فيها ربعه تفاهمنا عليها واش نديرو فيها، وهذه واش نديرو فيها؟ هذه لازم لك هذه فيها 6 2 كيلو تاع مكسرات. هذه كي هنا ديري كاوكاو، هنا اللوز، وهنا noix de cajou، وهنا واش دير؟ خليها فيها حرقوم. ها هذه مش تاع حرقوم. فيها 6 البلاعات تاعها راهم يتنحاو. هذه هذه تقولوا لنا واش ديروا فيها برك. واش يديروا فيها هذه؟ حطها تشوف فما، حطها باه نصوروها هذا مليح باه يشوفوها مليح. ها oh là là فيها مدورة. يا نزيد نجبد لك المدورة. هاي لك المدورة تاعها. هذه قالت لك تاع كاطو ولا بايط طمينة، بقلاوة، مقروض، كل حاجة معسلة. كاطو سلعة هبال، واحد ما عرفش واش يشري، يشري اللي كتب ربي وخلاص. المهم الانسان يشري مقدورو صاي. بارطاجيو لنا ال live خاوتي، كل وحده تبارطاجي les groupes. هذه شحال باعوها نهار؟ هذه تباعت ب950 المرة اللي فاتت. وكاين اللي باعها بمليون. مليون. مليون. ايه بصح هذه شبعة في الدار هذه. هذه حنا جبناها عندنا منها quantité. كاينش. قلت لك هذه من نحط فيها الكاطو يوم ما ناكلش نقعد غير نشوف فيها. فيها لك فيها المدوره. انا قلت لك في روحي نحطها ديكور، ما نحط فيها لا كاطو لا والو. وال prix تاعها باذن الله ما تصيبوهش. السومه هذه كاع ما دارتش في شلف حوسي. ال prix تاعها 850. 850. 850 الله يربح. 850. وكي تجي المشتريين نزيدو نريقلوها تاع ابو هيثم. 850. عندك المدوره، عندك ال carré فيها 6 deux étages، فيها étage فوقاني فيه 3 وال étage deuxième فيه 3. دخلتنا هذه ثاني، انا زدنا جبنا لكم هذه عاودت دخلت. ها الناس اللي تبغي l'argenté وديما يسقسيو على l'argenté ويقولوا لنا ما تجيبوش l'argenté، رانا جبنا لهم الفضي. ها الفضي يرحب بكم. هذه يا دي ذي رحايا، هذه كانت 500 الف ورانا الحين هذه 350 برك. لا 500 لا 600 لا والو. 350 وناري باطل. قلت لك الله يبعد عليكم العين والحسن. والله راهي باطل. ربي يحفظك. من غالب 350 برك. هاي اللي ما جاش غدوه السلام عليكم. كل واحد جا عنده مخلوق يكون دارها واحد. ولي لما هذا هذا والله قاتل. هذا وش نهي؟ استنى ترى من استنى ترى استنى. واحد الحية مكربعة. ها بسم الله. هذه الأولى وهذه الزوجة. شد هذه لطيفة. وهذا الثالث. هذو ثلاثة فيها. هذو ثلاثة. هذا support تاعو. هذه بال support. ها support تاعو. oui هذا جديد، هذا كاع مازال ما دارش. ال coffret تاعك تحطيه له. coffret بال support. قلت لك راكم خير من زمزم وابو جليل. ربي يحفظك. هاولك الزوج هذا deuxième étage تاعو. deuxième étage تاعو. هذا مداير زي جامع. داير زي قبه تاع جامع. هاولك troisième تاعو. ها الثالث. trois étages، ثلاث étages. ها coffret في الشباب. عندك ثلاثة les nappes تاعو. ها هذو راهم les nappes هذوم d'origine، مش هذاك تاع 3000 4000. السومة راهي في المعقول. normalement سلعة كيما هذه راهي. هذا داير له 800، شحال درتو له؟ 800؟ 850. 850 3 pièces. 850 عطيهم، يستاهلوا. La classe، ربي يحفظك. محمد. 350، 850. ايه. 350 كاع يطيحوا لك غدوه. الطاكسي ما تخافيش برك، ارواحي برك، والله الا نحينا لك حق حق الطاكسي. التوصيل نحي ولا ما هي، والله لا قالها. هذا 850. نعطيكم deuxième modèle تاعو الرعودي، راه كاين الرعودي. وبرك طيحهم برك. الرعودي الرعودي الرعودي. شد برك شد. الله مدير زي جامع، ها حسب قبه. عندك الموديل هذا في ال noir، الثاني عنده support. هذا ال support تاعو وهذا ال coffret راه démontable، تحبي تنحي، تغسلي، تنقي كيما تبغي. هذا deuxième étage تاعو، هذا même تستعملي ديكور يجي شي قاتل كيما ديريه. ها جاك ال troisième تاعو. وهذا اللي جاوك ضياف وحطيتي لهم السلام عليكم، tout de suite يهزوك في العين. toujours ال nappe هذا ما يتنساش. في البلاصة يرفدوك. ها كيف داير. وهذو البلاعات تاعهم كيف يجيو، ها مديكوري في الشباب تاج عندهم وقاتل. هذا ال prix تاعو هذا 950. 950. جاي الزجاجة تاعو fumée marbrée. هذا جاي رعودي هذا، ها. بتشفيو عليه، هذا 950. حطيناه 950 3 pièces. غدوه ان شاء الله باذن الله رانا نديرو prix بالحبه، اللي تبغي دي حبه نديرو لها السومه. وال simple الزجاجة normale داير 850. زجاج transparent هذا 850، وهذا تاع الرعد داير 950، بيناتهم 100 mille. قلت لك داري رجعت دار ابو هيثم، كاع ماعيني من عندكم. نعتلو. 850 950 يلا. نركب. صح، زيدوا وري لهم هذه، هات porte-gâteau هذه تشوف، طلعها لهم. وري لهم وري لهم، يستاهلوا وجوه الخير. هذه فيها deux étages. هذه deux étages. محمد ترمي فيش. شنو ذيك؟ ايه بارطاجيو لنا ال live خاوتي برك، خليونا نسهروا. سلعة مهبولة ان شاء الله يا اختي، احنا نفرحوكم وانتم فرحونا. هذه شحال دايرة ال porte-gâteau هذه؟ هذه هذيك. شحال ترحيها لهم هذه؟ ها ال prix تاعها 690، 690. شحال نحيو لهم حق التوصيل؟ هاي 650، الله يربح، 650. بقاو زوج حبات توالى. ها هذه ما شاء الله، ها 650 ألف، لا 70 لا 80 لا 90 زيدوا. هذا ال solde هذا وسكارة في الأخرى في الجزائر كي ربحت المراركة. هذا ال cadeau تاعنا contre المراركة. زيد اعطيني، اعطينا وجوه الخير يشوف. زيدوا ريلم deuxième modèle هذيك. Deux étages. 650، لا 700 لا 800 لا والو. هو يهضر بالشنوية ذاك. هذه راهي شحال درنا لها؟ 650 صح. الناس اللي جات سقسات على ال chef cuisine هذا. واش راك شوي؟ ولا بازم. بورت سويتو الشيف راهو دخل. هذا شحال؟ 20 ولا 25 ولا شحال داير؟ قول لهم قول لهم بارطاجيو لنا ال live، قول لهم يو بارطاجيو لنا ال live. حطها هنا. بارطاجيو بارطاجي ال live، بارطاجيها يا، قول لهم بارطاجيو لنا ال live اي. يهديكم ربي بارطاجيو لنا ال live. طاقي خالتك عماتك جاراتك، ها يتهلا وتهلا. قول لهم سلعة اليوم مش كل يوم عند ابو هيثم. من غير. يلا يلا يلا، او ال solde او ال solde ال solde راهو ال solde. هنا خيك الكبشه هذا وين لقيتها برك؟ او عنتر يتفرج، ها عنتر براده. واش نصولديو لهم؟ واش نصولديو لهم؟ هاتشوف تا machine à laver اللي حوسوا عليها راهي داخله. شنو هي الحية اللي جبتو لنا برك؟ هذه ولا خدمة الكبش. اللي خاصها perroquet في الدار وكاين. كوني وحدك في الكوزينة وما لقيتي معاهم تقصريها، حطيه قدامك وكي تقصريها. يونسك هذا. طلع ال moral. جميل تضحك. هذا شحال درتولو؟ شو هذا؟ تحية هذا. هذا. والسومة تاعك شحال انت؟ شحال راك داير؟ صح هذا واش يديرو ديكورا؟ شو؟ هذا. هذا. يا حطوا ديكور كنا. هذا كي تعودي مديكوتي غني له يعاود لك. هذا شحال درتولو؟ 300. اصبر نعيطو لمولاي اللي جابو. 300 برك. وكي تجي تشري يقول لها نقصوك. قلت لك خليها تقول مرام مرومة. مرام مرومة. مرام مرومة. ماشي خلاص. ولا ما يحلبش؟ يولار ولا ما يحلب اخويا. ندهش فينا مالا. مرام مرومة. اصبر في واحد قفله من. ها هو يرقص ثاني، ها يغني. اي هذا ضربه هذا. روح تفرج الشقة. زيك الدار هذا. هذاك نطلع لك واحد باه ما تبكيش، على بالي انت ما بتش الدار اليوم تبكي، نطلع لك واحد. قلت لك بالدموع. اي تضحك عليك بالدموع. يو انت راك تضحك عليك بالدموع ماشي انا. انت ولا لا بالضربة. شحال الصبارة شحال؟ فكرت انا ما عنديش قفلة خلاف. ما عنديش قفلة. لا ما على بالي. قلب. كي غير هذا روح جيب شو كاين موديلات اخرين. روح جيب الشكل. ها هنا نتوش السلة تاع لينو. هذا هو. ايه روح جيب شي. روح جيب تاع المراة هذيك ولا خرج واش دير. كاين فيه les motifs. صح les piles لازم له سوني. ايه هذا لازم لك piles Sony قل شي. هذا الديكور هذا استعملوه في الكوزينة ولا الولاد ولا. هات نوري لهم les motifs الاخرين. او السعودي هذا. لا هاي هذا حط فيه. ها؟ حط شي هذا. يفتح برك. قلت خويا ورينا les services تاع الجي، دوك نوريوكم دوك نوريوكم. صح عندنا هذه العصارة الناس اللي حوست عليها تاع تشينا المرة اللي فاتت صابوها خلاص، هاي كاينة دخلت. هذه تحطي حبة تاع تشينا هكذا تقسميها على زوج وتبريسي. تبريسيها طول. هذا الموديل راهو ماشي ما شاء الله، الناس الكل راهي دات منه. هاك السومة راهي في المعقول 170,000 برك. ال couleur بقات لنا غير في ال rose اللي دخلت راهي كامل rose. عندك دخلت هذه الحية، هذه وشني الحية هذه؟ هذا داير كيما البريق تاع علاء الدين، هذا مصباح السحري ومع les pièces تاعها. هذه راهي poche à douille تاع الكاطو، تاع الكاطو هذه. ها؟ شد شو هاك نديرو له شبيك لبيك. قال لك شبيك لبيك ابو هيثم بين يديك. هكذا حكي برك وواحد دير لك هذه مع هذه pièces تاعها. ها كاين هكذا، كاين هكذا، كاين هكذا، كاين هكذا. هذه مازال ما درنا لهاش السومه. غدوه باذن الله، باذن الله، باذن الله تصيبوا ال prix تاعها هي. وهذا porte-suite cuisine، هذا ثاني مازال ما درنالوش السومه. خل غير هذا وين اليوم. صح جبنا لكم تاع ال machine à laver، الكرعين تاع ال machine à laver. الناس اللي جات حوستو ما صابتش. ها عاودوا دخلوا. هذه اللي عندها machine à laver منين داك vibrer ولا تطلع عليها في كوزينه ولا في salle de bain ولا منين داك تطلع عليها، هاي دوك ترتب دروك ما تزيدش تبوجي بربي ان شاء الله. السومه راه كيما العادة في المعقول. شحال دايرين لهم؟ 70. 70 بركة. او جاء ابو شهاب ليكم. ها شحال نصولديوها؟ شحال؟ ها هذه شحال؟ 70. يا دي بزاف عليهم والله، لا بزاف 70 ديما 70 70. حطها لهم 60000. 60 يستاهلوا الزبائن الاوفياء. حطها الله يربح 60000. ها في خاطر هذا الخليجي اللي ربحنا عليهم هكذا بان نربحوا قطر الماتش الجاي. صحاب الشكاره. ها والله لا بزهواني. ها والو قول لهم solde 60000. قول لهم solde. قول لهم solde 60000. 60000 مدام. يلا الاخر ما يلحقش. 60000 تاع machine à laver. هاي حبات الاخرين. زيد وري لهم تشوف. هذه عندنا هذه carafe جاية 5 pièces هكذا وهكذا وهكذا. اها هكذا normal. هذه فيها 5 pièces ياك. قدمت شوية يدك باش يشوفوها مليح. عندك قرعه وعندك بلاره صغيرة moyenne كبيرة. هذه شحال كان دايرة؟ 100. شحال كان دايرة؟ 120 120. وشحال صولديتوها؟ normalement نحيو لهم الاخرى هذيك الزايدة. نحيو لهم 20 الزايدة هذاك كاع قلعوها. هيا روح. هذه راه دارت 85000 هكذا 85000. 85 برك، لا 100 لا 200 لا 120. 85000. عندك carafe تاع حليب ولا كش ما ديري فيها هكذا. عندك 4 بلارات سيريه من الصغيرة للكبيره. وال dessin اللي فيها شابه بيسكلات هاي تاع ال rose هذه. ودي 85 هذه الاخر ما يلحقش. الصباره هذيك اللي كانت ترقص هذيك ومدايرت لنا البراح هنا ال solde، هاي دايرة 300000. 300. عندنا 3 حبات ولا 4 جبناها هكذا نزاهيو بهم الولاد صغار. شحال قلنا؟ هذه 85. عندك هذا البيدو تاع التنشاف هذا صور لهم. هذا ال prix ها شحال كان؟ صور لهم تشوف شحال داير؟ 250. وري لهم يشوفوا مليح. راهم شايفينها. 250. 250. شحال الرحايه تاعو هذا؟ 220. 220. الله يربح. 220 مدام. ها لا 250 لا والو. هذا الحجم من الكبير موش اللي كان عندنا من قبل. هذا موديل من الكبير 220 ملي. ودعي لي. وهذه تاع ال salle de bain. هذه واش يديروا بها؟ ملحقات الحمام. قدم تشوف صور لهم هكذا. هذه فيها l'article تاع الحمام، فيها porte brosse à dents، فيها étagère رف، فيها حاملة مناشف مزدوج تاع les serviettes، عندها porte-savon. ايه هذه شحال دايرة؟ تاع الصابون هذا. ها هذه راه كان دايرة 110، راهي اليوم راهي 100 100,000 برك. فيها support تاع les serviettes، عندنا support صابون. الصباره شحال درتها هشام؟ 300 او 300 اختي 300,000. ارواحي برك. صومي لي وادعي لي. هي تقول لك شحال. هذا ال support ديري les chopes تاعك لهنا وديري الطباسه تاعك لهنا. هذا ال prix تاعو الاول كان 100,000، عند ابو هيثم ب85,000. واش يديروا فيها؟ هنا الشوب والبريقه هنا من الفوق. وانا تحبي ديري فيه les bols، تحبي ديري فيه les sous-tasses. ال prix تاعو كان 185، عند ابو هيثم ب85,000 برك. روح روح ديري لهم السلعة من هذه اللي حليناها جديدة. ها نفتحوا لهم الكراطن. مازال السلعة عندنا كاع، مازال ما حطيناها، غدوه باذن الله. هذه coupe-glace، هذه coupe-glace transparent. ايه هذه تاع الورده، هاي الناس اللي سقسات عليها وجاو ما صابوهاش، هاي دخلت عندنا اليوم. والسومه كيما العادة تاع ال solde، لا 60 لا 70 لا والو، 55 55,000 55,000. وهذه مفينيه مش كيما ذيك تاع اللي تجي زداج معاود، هذه حاجة classe. 55 لا 60 لا 70 لا 80، 55,000 مدام. اروح زيد زيدوا لي veilleuse، هذه veilleuse ها واش كندور لك شو منه. قولي انا قعدت عند ترى. هذه veilleuse راهي دخلت اليوم ثاني. ها يا درك ماني نقعد، درك نقعد بزاف. ها سهل دور لي شو منه. دقيقة برك. يدور مدام يركب. شوف هذا اللي كان ب45,000، 30,000. 30 30 لا 45 لا والو، 30,000. شوف les motifs في 10 les motifs هذا راهم يتبدلوا. هات شوفوا عليه 30,000. وراي هذه veilleuse هذه راه كانت 130 130,000، حطيناها 110 110,000. و les couleurs و les modèles. يلا السلعة راهي هذيك تاع واسمو تاع بزاطة، يعطيكم الصراحة. المهم السلعة راهي مازالتها مدام، حنا نروحو نكملو ان شاء الله، نطرحو شي صوالح وانتم مرحبا بكم. السلعة والسومة ان شاء الله غدوة نزيدو نديرو لكم les prix والسومة، والسومة تاع الحباب والعائلة تصاور بين بال prix تاعها. نقول لكم تصبحوا بخير يا وجوه الخير، وتهلاو في رواحكم ان شاء الله. غدوه كيكوطات عندنا الجديد دخلوا تاع ال inox les modèles مازال ما حطيناهم، دوك ان شاء الله نكملوهم الوقت هذا، دوك نكملوا installation غدوه ان شاء الله. تصبحوا بخير.